إدراك النعمة نعمة في حد ذاتها، إنك تبقى مُدرك كل حاجة في حياتك أنت اعتدتها وشايفها عادية يعني. إيه المشكلة ما كل الناس عندها أكل وشرب ونومة كويسة؟ إيه المشكلة كل الناس عندها عيلة؟ إيه المشكلة كل الناس عندها صُحبة؟ لأ، مش كل الناس عندها ده، ومش كل الناس حاسة بقيمة ده. كمان أنا النهارده مركّزة أوي على نقطة المقارنة. السوشيال ميديا غصب عننا خلّت عيوننا مفتّحة على بيوت بعض، شايفين ده جايب إيه لمراته، دي بتعامل جوزها إزاي، أولادهم بارّين بيهم والّا لأ، سافروا في المكان الفلاني، طب أنا كمان، طب إشمعنى؟ علّت روح المقارنة وعلّت كلمة إشمعنى عندنا وعند أولادنا. طب نعمل إيه علشان نحافظ على قلبنا سليم؟ هو عشان نحافظ على قلبنا سليم محتاج جهاد نفسي كبير أوي، أوي، أوي. فالنهارده هنعرف إزاي نحافظ على قلبنا من أي حقد أو حسد أو غيرة مع دكتور دينا أبو الخير. منوراني. حبيبتي نورِك، نورِك والله يا هايدي، ربنا يسعدِك. دكتور الحياة بقت مفتوحة أوي على بعض، جدًا. وده خلّى القلوب مش قد كده، إمم. ومع الوقت بتحسّي إن أنتِ عايزة هنا وعايزة زي دي وعايزة طب اشمعنى أنا ما عنديش ده، أولادي كمان هيبصوا لغيرهم، نعمل إيه؟ ده حقيقي، ده من مخاطر السوشيال ميديا زي ما هي ليها جوانب شايفاها كتير جدًا، للأسف إحنا ما بنستغلش الجوانب وداخلين في المخاطر بس. فطبعًا أي حاجة بيخربها للإنسان القلب، وبيفسد القلب. أنتِ قُلتِ كلمة حلوة أوي وقُلتِ لِك عليها رائعة، إدراك النعمة نعمة، دي حقيقي، لأن الإنسان بيصحى من أول صحيان نوم، من أول صحيان كده من النوم لغاية نهاية اليوم وهو بيتقلّب في نِعَم لو عدّاها بورقة وقلم مش هيقدر يجمّعها. ولو اتسحبت منه هيحس بيها، وعشان كده دايمًا الإنسان لمّا بيفقد سلّمني الله وإياكم أي نعمة، بيبدأ ينتبه، ده أنا كان عندي نعمة ما كنتش واخد بالي منها، ومن هنا معنى بقى عندنا إيلاف النعمة، ده معنى خطير جدًا، معنى خطير، إحنا النهارده لو فهمناه وركّزنا إن أنا بجد النِعَم اللي أنا عايش فيها أركّز فيها وأبدأ أصحى أقول الحمد لله أصلًا إن أنا صحيت ويوم جِه عليَّ جديد، في ناس رب العالمين يعني يسلّمنا ويطيل أعمارنا بتنام مش بتقوم، صح والّا لأ؟ صح. وما عملش حساب اللحظة دي، إحنا الحمد لله ربنا جعل فينا نَفَس وجعل فينا عُمر وجعل فينا بقية، باقوم أصحى من نومي أنزل من سريري باتحرك، في ناس محرومة من ده، فبابدأ أشوف إمتى بقى أنتبه لدي إمتى، لمّا أبدأ حد يتأثّر عنده النعمة. يتأثّر عنده شوية الحركة مع سِن، مع إصابة، مع حاجة، يبدأ ينتبه، أنت دوّن كنت المرض. عندك ما هو المرض هو اللي بيفرّق الإنسان، ده اللي ياخد كمان باله من الدرس ده، أحد الصالحين كان وصل لسِن حاجة و90 سَنة، وهو بيتحرّك مع اللي حواليه كده، نَط وقفز قفزة مش بتاعة حد و90 سَنة، ودي قصة جميلة أوي نفهمها، يعني بدأ يقول له: "إيه ده، إيه اللي حصل لك، إيه ماذا تفعل عشان تبقى عندك للسِن ده اللياقة دي بقى بمفهومنا إحنا اللياقة والصحة والقوة." قال لك: "رب العالمين أعطانا يعني من الجوارح حفظناها في الصغر فحفظها الله لنا في الكبر." إحنا كان عندنا من الجوارح وإحنا في سِن صغير. عندنا الحركة والقدرة والنظري وكل ده، حفظنا النعمة دي، حفظناها إزاي أصلًا؟ ما استغلّيناهاش في السوق. ما عيني دي ما شافتش الحرام، الأذن ما تسمعش، ما سعاش بقدمي في حاجة فيها معصية، ما عملش أي حاجة تغضب ربنا، حفظت إحنا دلوقتي بنعمل عندنا فوبيا الحفاظ على الصحة، تاكل كذا، رياضة مش عارفة إيه، حد عَنّم الناس وطلع كده قال لهم خلّيكم على العبادة، خلّيكم على الطاعة، هي دي مفتاح دايمًا محافظة بتبقى صحتك. أصعب حاجة. هي دي الأساس، أي جميل طبعًا ما بانكرش، كل واحد ليه دور في يومه، برياضة، بحاجات دينية، بنهتم اللي داخل جسمي إيه، اللي داخل فكري وعقلي إيه، ده نفس الأمر، أنا باهتم بعبادتي، عشان أقدر الجوارح دي تعبد ربنا إلى الممات، دي اللي هو مهم، ففكرة إن أنا إيلاف النعمة، أنا عايش في نِعَم باتبدل بيها وأنا مش حاسس بيها. أنا هارجع مع حضرتك في جزئية السوشيال ميديا وإن أنا عينيّا شايفة كل ده. الناس اللي غصب عنها ممكن تتأثّر، والشخص اللي ما بيتأثّرش، الشخص الراضي والغير راضي، إيه الفرق بين قلوبهم؟ زهرة الحياة، زهرة الحياة الدنيا كأن لفظ كده إن كل اللي بيتشاف ده كله مهما عِلي السقف رؤيتي، هو كله زهرة الحياة الدنيا يعني إيه، زائل،
مش أساس. إمم. ورب العالمين ما سابناش كده في النهي إلا ما ادّينا في الآية نفسها ليه مفتوح عليهم الدنيا، ليه عندهم من الأمور دي. ربنا قال لنا دي فتنة، خلّي بالكم. بس إحنا للأسف ما بنشوفش ده، إحنا للأسف بنغض الطرف على آيات زي دي في القرآن وتوجيهات. هو عدم النظر، هو أنا مش باقول إن أكيد أنا له هابقى حكمة. ماشي أعمى، إمم. أنا هاشوف وأتعلم وأشوف كل اللي حواليّا، وما فيش مانع أبدًا إن أنا أسعى إن رب العالمين يرزقني كما رأيت. بس أحبها بقى لغيري. دي بقى الحتّة اللي هي بقى مفقودة عند ناس كتير، هي تشوف وليه؟ اشمعنى هو؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أنت بتحسد الناس على فضل ربنا أعطاه ليهم، أنت مش راضي بقسمة ربنا اللي اعتراض قسّمها، على تقسيم ده ربنا. بقى عدم رضا. قسمة ربنا قسّمها، طب أنت شُفت كنت باقول لِك إيه، هو ما شافش الصورة كاملة، الكوابيس دايمًا مش متشافة يعني. ودايمًا اللي بيسيّر هتلاقي أحلى كادر هو بيطلع بيه للناس زي ما حضرتِك قُلتِ، والورد. يعني إحنا دلوقتي طالعين في الكاميرا هو أسبق أصعب كادر، حاجة، إنما ورا ما ما حدش حدش شايف شايف. الكركبة اللي إحنا هو نفس فيها. الفكرة، بالضبط. السوشيال ميديا دي هي كده، هي صورة جاية لك من ضمن 99 جزء لسه مش موجود. هيتضح الصورة إمتى؟ لمّا تشوف كل جوانب الشخص، كل جوانب الصورة. مش معترضين على فكرة إن يكون حد ناجح في الحياة ويبدأ يصدّر نجاحه على الميديا، بس لو عايز تحافظ على نجاحك نصيحتي دايمًا خلّي النعمة دي محفوظة واسترها عن أعين الناس، ده مهم أوي، لأن دي نقطة قبل ما أتكلم على اللي حسد ده. هو أنت بتظهر النعمة ليه؟ عشان ناس مثلًا بتاخد بإيد ناس بتعلّمهم حاجة مثلًا مفيدة؟ ما ممكن فيش ساعات على مشكلة. فكرة بيبقى في نية طيبة يعني. ما ده اللي بنتكلم فيه، هو إنما الأعمال بالنيات، نية كل واحد هي اللي هتحطه على الطريق في الدنيا وفي الآخرة. هل أنا باعمل أصل في دلوقتي عندنا اللي هو مجال تفاخر. كبير طالعين بس كل يوم أنا باعمل إيه في حياتي، إحنا بالضبط. مالنا؟ إمم. يعني أنا مالي كمشاهد، أنا مالي كولد، بنت، راجل، ست، أنا مالي بتروح فين وبتلبسي إيه وبتعملي إيه؟ في جزء كمان يا دكتور مبالغ فيها، ناس بدأت إن هي إيه تتضايق، يعني مثلًا يقول لك برامجنا العادية يا جماعة مش لازم يبقى الدراسنج مليان من أوله لآخره، ده مش الطبيعي. بقت في ناس تطلع دلوقتي على السوشيال ميديا تقول لأ يا جماعة ده مش الطبيعي، مش الطبيعي إن مدرسة ابنك هتبقى بكذا، ويا كده يا إما أنت في حتة أقل. وعلى فكرة طب ما هو الطبيعي إن إحنا كلنا طبقات، ده ما يزعلش. ما هو لازم نفهم دي، لازم نفهم إن رب العالمين ما جعلناش كلنا في مكان واحد ودرجة واحدة. وجعل لكل واحد إن يوصل للي هو عايزه ما دام سعى. وخلي بالك برضه إحنا زي ما قلنا جانب سلبي من الناس ممكن تطلع فيها من التفاخر والظهور عشان تحقق مكاسب، ما ده طبعا وارد ومفهوم قوي. في برضه نفس على نفس أو زاوية تانية إن ممكن بيحصل له من الخير والنعم، بس برضه هو سعى كتير قوي عشان يوصل لها. بغض النظر بقى عن أمر التفاخر في القصة دي، هو ليه أنا أبص لحد أقول هو ليه حصل له كده؟ هو ليه مش أنا؟ دي كانت زميلة ليه، ده كان زميل ليّا، ده كان وكأمه معانا في يعني الدفعة بنت وكأن ليه يحصل له كده؟ غير إحنا قُمنا باعتراض على القاسم جل وعلا، هو اللي قسم بين الناس وبين بعضها، وفي نفس الوقت ما تشوف برضه حياته قبل كده. أنتم سِبتوا بعض أو ما سِبتوش بعض فترة من الزمن، بس أكيد أنت متابع، لو بصيت في حياته بسيط هتعرف إنه تعب أوي، وإنه اجتهد أوي عشان يوصل لمكانة هو فيها. زينا مثلًا في ناس ممكن تقول لأ هي مش فكرة كمان إن أنا حد مثلًا بيعرض على السوشيال ميديا أو بيتفاخر، لأ ممكن يكون حد عادي الناس مثلًا متربصة لأي حاجة أنا باعملها حتى لو أنا مش على السوشيال ميديا. في ناس كده، في ناس مثلًا تقول لك أصحابي، قرايبي، أي ناس معرفة عارفين أنا عندي إيه وجبت إيه ورُحت فين أنا صح، أولادي، صح. وبيحسدوني يا عيني عينك كده بيتقال في ده الوش. المشكلة في الشخص نفسه. والحاسد ده من أخطر الأمور، وكبيرة من كبائر أمر الحسد ده، وأكتر حد ممكن يظلم اللي حواليه هو الشخص الحاسد. وخلي بالك هو الحاسد ده، هو لو ما لقاش حد يحسده هو خلاص الأمر بيرجع على نفسه، وكأن هو زي نار. أصل الحسد ده نار مفيش فيها كلام، نار بتفضل خارجة من الجسم. على فكرة لما بيتكلموا في علم الطاقة المتزنة والمظبوطة، إن فعلًا الشخص الحاد ده بيصدر منه كإنه شيء من الإشعاعات أو الإشعاعات كده، اللي هو حاجة بتأثّر في اللي قدّامه. وده بقى زي أنتِ قُلتِ كده، هو مش على موضوع السوشيال ميديا والّا حاجة عدِّت قدّامي اللي هو كده في scroll على الحياة الناس الشاشة، تقول لك طب ده أنا كل هاخبّي حياتي. نفسي، أنا هاخبّي النعم اللي عندي.
يعني مش طبيعي، يعني إن أنا لو عندي مثلًا عربية ده لو باودّي الطرف الآخر بقى. لو في العادي إمم. جدًا ناس طبيعية مش بتنزّل على السوشيال ميديا، إمم. حافظة النِّعَم بالطريقة اللي ده مطلوبة. الاتجاه بقى التاني عادي، مش الشخص الحاسد نفسه، بتتكلمي على الشخص المحسود. الشخص المحسود العادي اللي هو يعني دخلوه عادي في حياته. يعني نصيحتي ليه ما يبقاش عنده فوبيا من الحسد، لأن في ناس عندها فوبيا من الحسد بتعطل حياتها كتير أوي. غير الفوبيا يا دكتور، آه. يعني دلوقتي ممكن حد ييجي يقول لك أنا لا باتظاهر إمم. ولا قصدي إن أنا أبيّن، لكن هي عايش دي حياتها، عيشتي. كمّل عادي ما فيش مشكلة ربنا حافظ، لإن في ناس بتبقى عندها خوف أيوه، إن اللي قدّامها شخص مؤذي، إن أنا خايفة يحصل كذا، حُب الفطرة الطبيعية للأولاد حتى مش للشخص نفسه لنفسه، حُب الأولاد ده بيبقى دايمًا أسئلة الناس اللي بتيجي بتبقى فوبيا أوي، خايفة على ولادي من أي حاجة، خايفة من الكدبة، خايفة إنه يخرج، خايفة لأ إحنا بقى هنقول قاعدة لكل حد، مش إن أنا أحمي نفسي إزاي بس من الحاسد، أحمي نفسي من كل المخاوف اللي بتيجي لي. على ولادي، على نفسي، على أي شيء، أنا أبقى عارفة إن في ربنا من أسمائه الحفيظ، بيحفظنا، ده اللي يخلّيني أتحرّك يومي وإني أمشي وإني زي ما بتقولي كده، في نُعَم ظاهرة عليَّ أنا ما باظهرهاش، بس مش هافضل قاعدة مترقبة، حد هيشوفني، حد هيقول لي، حد هيحسدني، كل ده أنا باقدّم ليه يقيني بالله يقيني، كنت لسه باتكلم في كده، يقيني بالله هو اللي بيقيني من أي مخاوف، والله صورة حسد، في صورة حاجة على أولادي، على نفسي، أبقى عارفة إن ربنا حافظ، أبقى دايمًا كده في بداية يومي فالله خير حافظًا وهو أرحم الراحمين. دعاء سيدنا يعقوب لابن يوسف، وشوفوا قد إيه الدعاء ده لمّا باكرره لنفسي وعلى أولادي بيدّيني يقين داخلي حتى لو أنا لسه في مرحلة عدم اليقين، اليقين ده بينقلنا لعلاقة تانية مع الله جل لمرتبة وعلا، أعلى. باعلى بحاجة كلها من القلب، اليقين بيضبّط لي كل مشكلاتي وهمومي والأمور اللي أنا في يومي بافكّر فيها، سواء لنفسي ومستوى شغلي ومستوى عملي في والّا تسليم تام. كل حاجة، إمم. ما اقعدش أبدًا مترقبة الترقب اللي يمنعني عن العمل. مش هاترقب أي كل حاجة هتحصل لبيتي، في أولادي، في علاقاتي، وده ممكن على فكرة الخوف الزايد يفسدها، صح. يفسد العلاقات، يقطع بيني وبين الناس وده مش مطلوب أبدًا، إمم. بالعكس إمم. أنا باظن للناس دايمًا الخير، إلى أن يثبت العكس، يعني أنا طبعًا مش مع إن هو إيه، يعني لمّا حد يقول لي مشكلته أداري لأ، إمم. مش مع ده، إمم. لأن للأسف هيتفهم غلط حتى لو كانت نيتِك طيبة وإنِّك عايزة تحافظي، لكن المردود بتاعها هتقطعي العلاقات اللي بينِك وبين إمم. الناس، ومش الناس أي ناس، ده ممكن يكون صلة الرحم، إمم. بيحصل الخوف بين الأسر الواحدة، فطبعًا ده مش مطلوب، لأن ديننا ادانا سقف قوي جدًا، أفضل فيه وأحافظ على الأمور اللي ربنا أمرني بيها، هامُر بسلام مع علاقاتي مع الناس، ففكرة الخوف من كل ده أقدّم ليه المعاني اللي إحنا وقفنا عليها يعني. إمتى إمتى الشخص يشعر إن هو بدأ يحسد؟ لمّا القلب يتحرك، ده إذا حَس إن هو بيتحرك، لأن في ناس هي مش مركّزة مع قلبها خالص، ودايمًا حديثي دايمًا من سنين السنين بفضل الله هو الحديث عن القلب. لأن القلب في القرآن ليه يعني حد كده يركّز في تدبُّر القرآن ووقفاته لو بيقرأ وِرْد يومي كده، شوفوا ربنا بيخاطب القلب بإيه، القلب هو المُخاطب، هو المُحاسب، هو المُعاقب، الخطاب في القرآن للقلب كتير جدًا، لكن إحنا ما بننتبهش ليه، القلب يُوصف في القرآن بحالات كتير، القلب هو محل الإدراك والعقل، عكس ما الناس مش فاهمة ده، هو عقلي هو ده اللي بيفكّر، عقلي ده اللي بيركّز، لأ القلب أُسند إليه أمر التعقُّل والتدبُّر، فالقلب بالنسبة لي مهم أوي، أبدأ أركّز مع قلبي، زي الطفل الصغير ما تركّزي معاه، خطوة، خطوة، هو بدأ يحصل له دلوقتي كذا، ده هو اتغيّر مش عارفة إيه لكذا، فأنا بالنسبة لي قلبي ده، قلبي الذي بين جنبي ده انتبه ليه، هو راضي وساكن وراضي بكل حاجة والّا في من الغيرة والحقد والحسد وإن هي يركّز مع الآخرين وإن هي تتبّع خطواتهم؟ تتبُّع الخطوات. عارفة الشخص الفضولي اللي إحنا بنسميه الشخص الفضولي؟ الشخص الفضولي ده هو من الأحاديث المهمة أوي، اللي النبي صلى الله عليه وسلم علّمنا معنى خطير فيها، العلماء عدّوه يمكن بيشمل كده نصف الإسلام، واللي قال أكتر من نصف الإسلام، واللي قال الإسلام كُلّه، من حُسن إسلام المرء تركه تركه ما لا ما لا يعنيه، يعنيه. الحديث ده هدية كبيرة أوي، لكل اللي عنده بقى الفضول، لكل اللي عينه في حاجة غيره يركّز، من حُسن إسلام المرء إن يترك ما لا يعنيه، إمم. للأسف العادي بنركّز أي
على اللي في إيد غيرنا واللي لا يعنينا ونسيب اللي يعنينا. صح. فعشان كده الدنيا فاشلة، وعشان كده الشخص ده مش هيلاقي للأسف راحة. لا نجاح ولا راحة ولا فلاح إمم. في الدنيا ولا في الآخرة، يعني للأسف. أول ما الشخص يبتدي ينشغل بغيره، إمم. يحس إن هو مش مبسوط لنعمة في إيد غيره، إمم. يبتدي يقلق. تحوّل قلبي، قلبه اتغيّر. طب أرجّعه تاني إزاي؟ يرجع على طول إن هو يستغفر، استغفر الله العظيم، الحمد لله يا رب على ما قضيت، رضيت يا رب بيك بكل أمر. كل دي حاجات كلها صوت داخلي هو بيعدّله. يعني بس عشان ما نقلقش الناس، أو مثلًا اللي شعر بحاجة زي كده ما يقلقش على نفسه وعلى قلبه، إن ممكن تبقى إنسان والله كويس، بس تحس بده للحظة، بس هنا النقطة الفاصلة إنك ترجّع نفسك على طول. إحنا كلنا يا هايدي الحمد لله في نعمة إن كلنا بنقدر نرجع، وعندنا طول ما إحنا الحمد لله فينا نَفَس، فدي نعمة من عند ربنا إن إحنا نرجع ونتوب، فإن شاء الله ما فيش أبدًا يأس من رحمة ربنا. أنتِ قُلتِ حاجة حلوة، هي مجرد أصلًا قلبي اتغيّر وحَس، ما هي دي البداية. بالضبط. لأني فاكرة ما قُلت لِك في الأول، هو بس يا رب قلبي يحس، لإن في ناس هي بغفلة. أنتم عارفين من أشد أنواع النفوس لمّا واحد بيتكلم في الرقائق والأمور الخاصة بالنفس وتزكية النفس، أشد أنواع النفس الغافلة، الغافلة آه. اللي هي إيه، بيقول لِك الشيطان ما لوش دور معاها، ما يجيش جنبها النفس الغافلة، ليه؟ أصل إذا جه جنبها هتستفيق، وهو عايزه في غفلة. فاللي اللي مش فاهم هو بيعمل إيه، مش حاسس وكده، ده اللهم سلِّم يعني. لكن اللي فعلًا انتبه مع قلبه وركِّز وبدأ يقول ده أنا قلبي اتغيّر، ده حد عظيم، ده حد ربنا كارمه آخر كرم، إمم. إن جَعَر إن هو يفوق، إن فِهِم إن بداية قلبي بيتحوّل، أعمل إيه وأغيّر نَفْسي إزاي؟ أول حاجة عشان أكسر شُعاع الحسد ده إن ينطلق للي قُدّامي، أول حاجة تعملها اللهم بارك له، دي تقيلة. بُصّوا في أول إمم. الموضوع لأ تقيلة، استحالة حد يدعي اللي قدّامه أنتِ بتتكلمي إزاي يعني أنا أصلًا متضايقة يا ادعي لي؟ أيوه، ليه بقى؟ أنت بتكسر السِن اللي صح. بيطلع من القلب، إمم. إمم. ولو قُلتها أول مرّة تقيلة هتقولها في سرِّك في الأول أبدًا مش هتطلع من بُقّي مش هاطلّعها، وبعد كده لأ هتقولها بقوة، فأمّا أقول اللهم بارك يا رب لي واعطني مثل ما أعطيت، الأمر هيختلف بقى. إمم. وهنا بقى في حاجة كتير مش عارف فيها، الحسد المحمود. في حسد حلو حسد يعني محمود. وحسد وِحِش، حسد الوِحِش إمم. ده إن أتمنى زوال النعمة من اللي قدّامي. فرّقوا بين ده وبين الحسد المحمود اللي هي اسمها في علمنا الشرعية كده وفي ديننا الغِبطة، آه. اللي أنا باتمنى الخير ليه ولله زيادة ويا ربنا يدّيني زي ما ادّى له. إمم. دي هتعمل توازن للنفس اللي بدأت تاخد منحنى تاني. حلو فمن أوي. هنا لمّا نفهم المعنيين دول ما أقلقش على نفسي. إمم. أنا قلبي اتحرّك، بس أنا عدّلته على طول، دعيت ليه واللهم بارك، طبعًا عشان ما اسيبوش إحنا اتعوّدنا كده، اللهم بارك، ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. وأشد الضرر يا هايدي إن أنا أحسد نفسي، أحسد ولادي، أحسد من أحب، ده ناحية وما تانية حدش بقى. بيصدّقها تمامًا هي، لا أنا لا، هاحسد لا، لا، ولادي، اتقالت أنا لي هاحسد. كتير، اتقالت لي كتير من أمهات كبار، أنا حسدت ابني، مش عايزين يزعّل حد، بس فكرة إن أنا فعلًا أقول حاجة وأقولها بقوة كده كإني بتقول لي أنا طلّعت نار على بنتي أو ابني. لا حول ولا قوة. دي بنشوفها في إمم. حاجات بقى بتعلّمنا معاني كتير، هو طبعًا عارفين ده في دين الله، بس هتشوفيها في قصص الناس بتستغربي أوي. فمن صح. هنا إن أنا لو في حاجة عندي أو عند من أحب، أقول ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. خلّيني برضه أرجع لجزئية إمم. التطلُّعات والعين المفتوحة على الناس التانية ومين بيعمل إيه. الآباء والأمهات دايمًا بيواجهوا مشكلة إمم. مع ولادهم. طب أنا كبير وهاقدر إن أنا أحكُم نَفْسي، هاقدر إن أنا ما أبُصّش لغيري، هاقدر إن أنا أمرّن نَفْسي على ده. طب والطفل ده، أنا إمتى أقدر أنبّه ابني إنه ما لكش دعوة بغيرك، ما تبُصّش على يعني في كلمات برضه وفي معاني كبيرة على سِنّهم. ده جميل أوي. المشكلة اللي بتواجه الأغلب في السؤال ده، سؤال جميل جدًا فعلًا. الأغلب بيسألني إمتى؟ في سِن 13، 15 سَنة، ابني ده كده كِبِر خلاص. كبير جدًا، جدًا. فعلًا. على إن أنا أفهّمه المفاهيم زي دي قوية بعد ما الدنيا اتفتحت قدّامه وما اديتلوش السلاح اللي يواجه بيه. مش هالحقه.
لأ إن شاء الله طبعًا هيتلحق بإذن الله بس صعب كل يعني حد مرحلة أصعب. بس طبعًا إحنا لو عايزين نسهّل يبقى نصيحتي بجد كل أب وكل أم، كل مُربّي، كل بقى اللي واخد دور التربية، كل معلم، جِد، جِدة، عمّة، لإن على فكرة ممكن يكون جدود، أمان، خِلان بيدّوا مفاهيم أعمق بكتير حتى مش واصل لها الأب والأم، إمم. فيعني كل حد بيقوم بالتربية يبدأ من بدري أوي، يبدأ أنا دايمًا باقول والله في مرحلة تربية هتستغربوا فيها أوي، وممكن كتير أول مرّة يسمعها، التربية ما قبل الولادة أصلًا، ما قبل الحمل أساسًا، إمم. فاهماني؟ إمم. حاجة اللي هو إيه، أنا باربّي نَفْسي عشان أربّي ابني. زوجي باخده يبقى هو زوج، واخده هو أب، أب. ويكون نافع ويكون يقدر يربّي، تخيّلي المفاهيم دي أنا كل ده فهمته مع بداية جوازي، أنا بافلتر أفكاري وباغيّرها، وأنا في الفترة دي عشان باستقبل ابن، وكأنه من ضمن الإعداد أصلًا لابن وذرية صالحة، مش باعد لي بأوضة ولا بشكل ولا بفلوس ولا مدرسة شكلها إيه، أنا باعد له نَفْسي أصلًا عشان أكون مُهيّأة لده. صح. الطفل دايمًا أنا باقول هو sponge أنتِ بتتصرّفي إزاي، بتشوفي إيه، هو بيطلع على طول منِّك. يعني أنتِ هي ليه عندها، هو ليه أهلك عملوا، هو ليه مش عارفة لو سِلفة، لو أم أو أب ويبقى متهيأ لهم إن هم الأولاد لأ مش واخدين بالهم، دول لا، لا، أطفال لا، لا، بيلعبوا، لأ لأ بالعكس، خالص إزاي؟ بالعكس التخصُّص في علم النفس يقول لِك 3 سنين أولى أخطر 3 سنين أو أو أول سنتين كمان مش 3 يمكن دي ممكن تكون كتير. أنتِ شكّلتيه بدون ما تدري بأفكارِك وأفكار الأب وأفكار العيلة وأفكار المجتمع، واتضاف ليها المدرسة واتضاف ليها نادي، اتضاف كل ده قعد يشكِّل ويحُط زي الpuzzle زي ما باقول لِك. فأنا في الفكرة الأساسية عشان دي نصيحة بقى لكل حد. ابدأ من بدري أوي، اللي هو من سن كام يا دكتور؟ ما هي السن ده إحنا قُلت لِك من قبل أصلًا ما يتولد، ماشي، وطول ما يعني أنا قصدي اللي يقدر. عنده مشكلة هتعالجي في وقتها، لازم، مش هاقول إن أنا باتكلم طبعًا اتكلمت بشكل عام بكل المراحل أهي في البداية، لكن هو أنا بانصح شاب 10 سنين 13 15 أكتر، هو على قد مرحلته دي أنا بانصحه، اللي بتنصحيه وهو سن 8 سنين استحالة نفس نصيحتي دي هتكون وهو 15 سنة. طب say 8 سنين، إمم. هاوصّل له إزاي 8 إنه سنين ما لكش دعوة بغيرك؟ هافضل هاربّيه إن أنا ربنا رزقنا بحاجات، طبعًا الأول هاحطّه مع نِعَم ربنا، لازم أخلّيه يشوف نِعَم ربنا، نِعَم ربنا المرئية فيّا أنا وفي أنفسكم أفلا تبصرون، الحمد لله شوف ربنا عمل فينا صحة ونعمة، وفي أطفال تانية ممكن تكون في مستشفى، في حد تاني يكون في برد ومش لاقي حتى الغطا، في حد تاني فاقد أبوه وأمه، والقصة مش عايزة أخلّيها تبقى بشكل يعني مُبالغ أوي، أنا باقول درس هو بيدخل جواه خلاص وبيشكِّل، فسيبي ده، درس مع درس كل يوم. هنا حاجة مهمة أوكي، أوي، اتفضلي. إنه أنا باعوّده يشوف الأقل، إمم، طبعًا، صح كده؟ لازم مهم أشوف الأقل، ما إحنا كل الأمثلة دي أقل، صح؟ صح. حاجات ناس حُرمي من حاجات إحنا منعمين فيها، فطبعًا أوجّهه بشكل غير مباشر، يبقى عنده رضا، أنا كده نقلته مش هاقعد أقول له ارضى، عارفة الطريقة المباشرة دي ما بقتش تنفع أصلًا في التربية، وأنا أصلًا عمري ما شُفتها طريقة نافعة، ليه؟ لإن التربية محتاجة أمور كتيرة أوي، طب عشان كده باركّز كتير، دايمًا باقول للآباء والأمهات انسوا اللي فات شُفتوه في حياتكم، انسوا اللي اتعلمتوه خالص. أيوه، أصل الطفل عايز يسمع أمثلة، عايز يشوف حكاية، عايز يسمع قصة. هو ده، وده القرآن علّمنا كده وسيدنا النبي علّمنا كده، إن في ضرب المثل في القرآن عشان يعلّم، وسيدنا النبي علّم الصحابة بضرب أمثال بأمور زي دي عشان دي هي أرقى، عشان كده دايمًا القصة بتبقى محببة جدًا للنفس. إمم. إحنا قصة زمان كنت باقول الزمان ودلوقتي، في هناك وقت زمان ده كان في القصة اللي بتتسمع قبل النوم، كنت لسه جاية باقول لحضرتك إنه إيه الفرق، شايفة إيه الفرق بين التربية في أجيال فاتت وجيل دلوقتي؟ مختلف تمام الاختلاف. إمم. أجيال زمان فيها الحمد لله يعني ورب كل زمن بإذن الله، بس فكرة لمّا بنعمل مقارنة سريعة، إحنا ما كناش في زمن فيه المفاهيم المغلوطة اللي عندنا دلوقتي، كلنا كنا شكل بعض، كلنا في محبة، ما فيش حاجة كده اللي هو أنا قلبي يتحرك من زميلتي والّا من قريبتي والّا الكلام ده، لا، لأ، كله شكل بعضه، إحنا دلوقتي لأ، إحنا دلوقتي بقينا شكل بعض في إيه، في style الشكل، في style مش عارفة إيه، لكن مش شكل بعض كروح بس على فكرة هو ده فرق كبير جدًا جدًا. بين إنه
زمان فعلًا البيوت حتى شبه بعض، المدارس شبه بعض، يعني كل الناس كانت متقاربة في كل حاجة. دلوقتي لأ، في فراغات كتيرة أوي يا دكتور برضه. بيقيّموا بعض للأسف على اللي معاك، بيقيّمك على اللي معاك، في تفاصيل كتير جدًا وده دخلت في غلط، المجتمع مش ده هنقدر غلط، ننكرها لأ، يعني، ده غلط، إن أنا لأ أنتِ باقيّمك صح. إحنا بنقيّم بعض على المجتمع، نظرتي للي قدّامي ممكن أجيبه كده من فوق لتحت، هي أنت ما يعني ممكن ما اتكلمش معاك، أنت مختلف عني، دي كارثة، ده كده دخلنا في حتة إيه بقى، كِبر، كِبر. والكِبر ده للأسف موجود صوره كتيرة أوي إمم. دلوقتي، صح. ليه؟ لأن المادية دخلت حياتنا، قبل كده المادية ما كانتش موجودة، ما كانش في الموبايل، ما كانش في الأيباد، ما كانش في العالم المفتوح، وأنا قاعدة كده في مكاني كل حاجة باقيّمها بحاجة. باقيّم الإنسان من أوله لآخره برقم. طبعًا زمان مختلف، زمان حتى لو قُلنا في التربية، لأ كنت باربّي الطفل بالقصة، باربّيه برسمة، اللي يأتي كل واحد يرى شاشة، صحيح. الأب، الأم، هنربّي إزاي طيب؟ أب، أم، أولاد، اعمل كل ده وشوف شغلك، بس لازم يكون لابنك عليك حق، إنك تهتم بيه من الصغر عشان ما يطلعش للأمر ده، أنت طول ما أنت بتورّي لي نموذج ودي ما فيش حد هيختلف معايا في اللي باقوله ده، ما فيش حد اسمه بيربّي نَفْسه قدّام ولاده ويظهر أحسن حاجة وأفضل نسخة منّي لأولاده إلا ما أولاده بيقلدوا ده، ويفتخروا حتى لو عندهم غلط أصل والدي، أصل والدتي كذا، فده بتبقى حاجة المفروض بيربّي بدون ما يقول لسه كلمة. صح. وطبعًا يفضل بقى يقوّمه زي ما قُلنا أول حاجة إنه يورّيه نِعَم ربنا عليه، ويشوف اللي أقل منّه، يشوف نِعَم ربنا في الكون، أنت ربنا الحجم الضعيف ده الإنسان البسيط جعل لك أرض بما فيها وسخّرها لك، سخّرها جعل لك. لك سماوات وأرض حتى الجماد لخدمتك، فابدأ استغل، ابدأ انطلق في الأرض، ابدأ حقق نَفْسك، شوف قيمة نَفْسك مش في عيون الآخرين، قيمة نَفْسك بأخلاقك، قيمة نَفْسك باللي أنت عملته، نفعت بيه نَفْسك، نفعت بيه مجتمعك، حتى لو نفعت واحد في حياتك. في حتّة مش هاقدر أغفل عنها، إنه مع إن المقارنة عِليت أوي أولادنا بقوا شايفين ده معاه موبايل فلاني ولابتوب فلاني في النادي الفلاني المدرسة. طيب الأب هنا يسعى كل السعي علشان يوصّل ابنه لمستوى معيّن يرضي ابنه، يبقى زيه زي غيره، دي دايمًا الجملة اللي بتتقال من الآباء يعني، وييجي على نَفْسه ويضغط على نَفْسه، ده طبيعي والّا لأ، أعلّم ابني إن هو ده مستوانا وعلى قد مستوانا إحنا هنعيش؟ إمم، حلو. طول ما أنا أقدر أعمل لأولادي أعمل، بس أعمل إيه؟ أعمل اللي يصلحهم مش اللي يفسدهم، ما أنا لا باتكلم إن مدرسة معيّنة، نادي معيّن، لبس معيّن، أنا كده مش هو ده الصلاح على فكرة، يعني لو بابُص لها كده زي ما قُلتِ المفردات دي يا هايدي هي مش ده ده الصلاح، شكليات. مش ده اللي معاه، بالعكس ممكن يكون الفساد في بعض الأمور مش كلّها، بس ممكن يكون ده سبب فساد، نيّتي في الأول إن أنا باصلحه، هتصلحه بإيه؟ باللي ربنا أراده منّي. بأخلاقك، بفكرك، بإني أكبّر في فكره ووعيه، وإني أفهّمه الحقيقة الصح. بعد كده حُطّي اللي أنتِ عايزاه من الدنيا، أنا مش ضد ده، مش ضد أحسن تعليم، مش ضد أحسن رياضة ورياضات ويقوي جسده، المؤمن القوي أحَبّ من المؤمن الضعيف عند الله جل وعلا، فتخيّلي أنا باقويه، بس أقويه بإيه؟ مش باقويه بماديات أنا باضيفها ليه، بس هو بقى في خلط مفاهيم في الحتّة دي ما أوي. إحنا بنوضّح. إن هُم فاكرين آه. فعلًا الأهالي إن أنا ابني مش أقل من حد، ما هو مش عادي أقل من طبعًا ما حد، حدش قال كده، وحتى لو ده ما يعيبهوش. الولد أو الأب أو زي ما قلنا من شوية، هو باقيّمه بbrand هو لابسه، بمدرسة هو فيها، بنادي هو للأسف. ما هو ده غلط، إحنا لو بنتكلم بجد وعايزين ناخد بجد، شوفوا نماذج زمان وعلمائنا والناس الجميلة المشاهير بتوع زمان، كان عندهم الحاجات دي؟ ده بالعكس، كل حد بيفتخر إن كان من زيرو، بس عنده أب وأم ممكن ما يكونوش متعلمين، بس علموه أخلاق. صح. علّميه يبقى إنسان، أنا مهم غيري يبقى أكون إنسان، إنسان بفكر، إنسان بمشاعر بتحس بالآخرين، ويبدأ يبقى ليّا دوري بصمة في المجتمع، وكل ده هييجي لك بعد كده، هتأتيك الدنيا وهي راغمة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، فأنا بالنسبة لي ليّا هدف معيّن ولو حققته اللي يرضي ربنا وحققته هييجي لك الدنيا بما فيها وأفضل مما تتمنى كمان. ففكرة إن أنا ابني بقى نرجع للسؤال أوصّله وعايز أعمل مدرسة ونادي وكده حلو كل ده، بس حُط أساس،
حطيت الأساس، صنعت الأول بناء إنسان. إحنا بنشتغل دلوقتي إحنا كل حد إن والّا بناء إنسان، رميته، يعني رميته في حتة أنت مش عارف إيه هي آخرها ولا إيه المحيط. وحد بيربي لك وحد بيودّي لك وحد بيعمل أدوار كإن يبقى أدوار بتوزّعها لناس يكونوا بديل عنك. لأ أنا مش عايزة كده، أنا عايزة وقتي لابني. إمم. كل اللي اتعلّمته صح، حتى لو اتعلّمت غلط أنا أعلّمه الأفضل. كوّنته كإنسان من أول سنة أولى بس في حياته وسعيت على ده واهتميت، خلاص اسعى إنه تدخّله أحسن مدرسة، ما حدّش هينكر عليك ده، بس لازم تكون على قدر استطاعتك. بالضبط. ليه بقى؟ لإن ممكن الأب أنا هاعمل لابني وهادخّله أحسن من كذا، مع إن فارق بين مدرسة ومدرسة دي أسئلة على فكرة بنشوفها. أنا عايزة أدخّل ابني كالأم كذا والأب معاه، بس يقول لي لأ خلّيه في المستوى ده ومش وِحِش برضه وكويس، بس عشان خاطر مش ضامن ظروفي إيه قدّام. أيوه، قُلت لي مش المفروض أسعى لابني والمفروض أحُطّه في أحسن مكان، أيوه، بس الزوج ده نراعيه، أنا أدخّله في مستوى متوسط إمم. يقدر يضمن لي إني أعيشهم بشكل عام متّزن، لكن دخّلته في حاجة عالية ومش ضامن بعد كده تقلُّب الدنيا مش هاقدر أكمّل. قالوا إن هابقى بِعِد عن حاجات كتير وأقلّلها من حياتنا، ده هيأثّر عليهم. فطبعًا وجهة نظره كانت مضبوطة جدًا، قُلت لها: "طبعًا لازم تسمعي كلام الزوج في ده، يقدر يعمل إيه وحدوده إيه هو اللي يقدر يقولها." لإن هي ما بتبقاش مصاريف مدرسة بس، هي بتبقى عيشة تبعات، تبعات، ومجتمع والرحلة الفلانية بكذا وهنا دروس كُلّه بكذا. بيرتفع وبيقيّم بعضه، كُلّه بيشد بعضه لlevel تاني عكس الأب عامل حسابه عليه. إمم. طَب أنا كده قصّرت مع ابني؟ لأ، مين قال لك كده؟ لأ. اتعلمت واهتميت بيه وركزت معاه في اللي تقدر عليه في حدود إمكانياتك. طيب رب العالمين رزقك قدام ويقعد بيرزق كل حد، يا هتزيد وتعلي بابنك بأحسن حاجة وتنقله من دي لدي مفيش مشكلة، لكن الصعب قوي إن أنا أحطه في مرتبة عالية وأنا مش قادر وبعدها بعد ما اتعود أنزله للأقل. دي بتبقى هزة قوي للأولاد وإحنا مش عايزين ده. إمم. فطبعًا لا يكلف الله نفسًا إلا وسعها، مهم أوي يبقى فاهمة ده. فشوفي كل اللي إحنا بنتكلم فيه كله جنب بعضه بيكمل صورة. فكرة تقييم الناس، إمم، تقييم الناس دي مهمة أوي، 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 إمم، لإن إحنا بقينا فعلًا للأسف بنقيّم بعض في حاجات تبدو تافهة، إمم. الماركات، العربيات، الشقق، الفِلَل، التفاصيل. جماعة في حاجات كتير أوي كويسة مش بنقارن نفسنا بيها. إمم، في ناس حافظة القرآن، في ناس إمم، ملتزمة في الصلاة أكتر، إمم. في ناس بتعمل إطعام أكتر منّي، في ناس طب كل ده ليه ما بقيناش باصين له؟ يعني مش ليه؟ شايفه، هو مش شايفه، هو المجتمع شدّه في حتّة تانية غير دي، مش مشكلة هو ينظر لي إيه، أنا دايمًا باقول كده لولادي ولكل حد، مش مشكلة هو ينظر لك بإيه، أنت معزل نفسك بإيه. نظرتي لنفسي ودايمًا باقول الصورة الذاتية اللي أنت بتتكلم بيها عن نفسك بتجبر أي حد إن يحطك في أعلى منطقة، دي حقيقة. دي حقيقي، إمم. دي نصيحتي دايمًا للشباب. إمم. انظر لنفسك، أنت بتبُص لنفسك إزاي؟ قوة تعبيرك عن نفسك واعتزازك بنفسك، حتى لو أنت شايف أو هُم شايفين إن أنت أقل منهم كمظهر، بيخلّيهم يجبرهم إن هُم ينظروا لك بنظرة احترام أكتر مما تتوقع. دي حقيقة، لإن على فكرة في ناس بتبقى شبهك زي ما أنت معتقد اجتماعيًا، ولكنها برضه بتشعر بالغيرة وبتشعر بنقص ما أو إن أنا مش قادر إن أنا أواكب أو، وهي فعلًا ما لهاش علاقة أبدًا بمستوى لا اجتماعي ولا مادي، هو فكري، بس هي مستوى فكري. ما هو ده اللي بيكسب، وده دايمًا اللي بيعلو، إمم. فكري وأفكاري، ودايمًا باقول الفكرة ده خطيرة جدًا. يعني الصالحين لمّا كانوا يعلمونا كده إن في توبة من الأفكار التي تعرض على القلب. وإن ربنا مش هيحاسبنا عليها، هي ربنا هيحاسبنا على القلب واللي بافكّر لأ. فيه، الحمد لله دي نعمة، الحمد لله طبعًا. نعمة جدًا إمم. صح؟ إمم. فتخيّلي بقى إن الصالحين يعلمونا كده إن إحنا عشان نرتقي بعلاقتنا مع ربنا، إن إحنا نتوب حتى لو الفكرة الخطأ عرضت على قلبي، فبالتالي أنا باهذّب نفسي وفلتة بنفسي دايمًا في حالة ترقب كده لحالي. فالشخص اللي بيبقى فاهم المعاني دي، شوفي الفكرة بقى أثرها اللي كنت باقولها إن الفكرة خطيرة ليه؟ لأن الفكرة دي هي اللي بتؤدي إلى مشاعر، هي اللي بيترجم إلى سلوك. إمم. فكرتي اللي بافكّر فيها ده بيخلّيني أنا بافكّر في اللي قدّامي في إن أنا مش راضي وهو أحسن منّي وليه ربنا عمل كده وأنا لأ، عمل إيه الفكرة دي؟ خلِّت عندي شعور بالغضب وعدم الرضا، اتّرجم المشاعر دي لسلوك اللي هو إيه، حسد. صح.
فكل التوليفة دي أساسها فكرة، فعشان كده مهم أوي نخلّي بالنا من أفكارنا كمان. الصحبة مهمة، أنا حواليّا مين؟ يعني أنا إيه المجتمع بتاعي، هو ده اللي هيسحبني للحاجات دي. صح. في ناس يعني كويسة أوي في الحياة، في ناس بتفكّر بشكل يرقّيكِ مرتبة أعلى، صح. وفي ناس العكس. ده حقيقة. فأنا كل ما اخترت الكويس على فكرة لا إراديًا بالاقي نفسي عايزة أعمل زيّهم. فحتّة إن فعلًا اختيار مين اللي حواليّا دي مهمة أوي، أوي، مش كتير بيدركها برضه. شوف ربنا قال لنا إيه، إلزم الصحبة الطيبة، إلزم صحبة الخير، ليه؟ لإن هتكون سبب إن هي تدلّك على الخير، إن أنت بترتقي بدون ما تاخد بالك، بدون ما تشعر، أنتِ بتقلّدي اللي أنتِ شايفاه اللي قاعدة معاه كل يوم، وبالتالي بقى لمّا نوضّح المثال ده بالمثال العكسي، اللي هو قاعد في صحبة سوء، هو نَفْسه بينتقل للذنب والمعصية ويتعوّد عليه وهو مش واخد باله إن هو بيعمل حاجة غلط، ليه؟ لإنه اعتاد كل يوم على الذنب ده، اعتاد على الكلام، على الغيبة، على النميمة، فمُعتاد. فنفس الأمر على الشخص التاني اللي بيختار صحبة الصحبة الصالحة بتغيّر فيه كتير أوي، وعشان كده دايمًا بندعي كده اللهم ارزقنا كده الصحبة الصالحة وابعدنا عن شرار الخلق، لإن فعلًا دي بتغيّر الإنسان، بتغيّره بدون لسه ما واخد خطوة كده في إن 1، 2، 3 هيعمل إيه، هو بيبدأ زي الطفل لمّا قُلت لِك بيقلِّد، صح. هو عايش معاهم، بيسمعوا قرآن النهارده في حلقة مثلًا للقرآن، في سماع درس في حاجة ساعة بيعملوا حاجة للفقير، لمسكين، مش عارفة إيه، هو ماشي معاهم، فده بننقله بدون ما يدرى طبعًا. دكتور يعني ربنا يرزقنا الرضا اللهم ويرضى آمين. عننا يعني. هاقول لِك نصيحة نختم بيها عشان نكون يا راضيين، ريت. رضيت بالله ربًا، وبالإسلام دينًا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا ورسولًا. يقول لنا سيدنا النبي اللي يقول دول صباحًا ومساءً 3 مرات كان حقًا على الله أن يرضيه، يكون راضي ربنا يرضيه، يرضيه بدخول الجنات وقبلها يرضيه في الدنيا، بذكر كرروه، حتى لو لسه ما حسيتوش الرضا، هو ده المطلوب، كرر الذكر كتير لغاية ما ربنا يرضيك ويرضى عنا إن شاء الله. مفيش أجمل من يا كده رب ختام حبيبتي يعني، يرضينا إن شاء الله. نورتيني يا دكتور والله. شكرًا. خلصت حلقتنا وبيننا قعدة.